سلام سلام فتواتن كبرانن أمر العالم تركو نيشانا لي بيتساب بزالهم هو سلامكم بسحت رفير اللي كبرات حواتي انكو عدما نوشانا لي بسلام مزاقهم نيلو ما عنتي في ريز خوين كعني دكا عبيثوي كانت المج واقا وركي حزالكم مزيس انيهو كنا دمزي ياهو يكرتها مالتيو ساعد سلازة حزنين دو حك زيكيرا ساعد كابز حزن نجن دمزي اي لقاقاني لأنه مالتينا واقا ورقي وستعدن لكن زلو كان رئينا ومالتيو سكعبير في الزامان غتكتاتلو بآخرة عدم لشانالي حدش تزغنكم سابسكرايب نبارا زغنكم كعا لايك شر ناقوركم نغدا برتاتو عني بتحتنا إلاو مالتيو كبرات حواتي واقا ورقي كان رئيك هلنا كعسرت 4 كارات إنا كنجمر مالتيو لو ما عندي عسرت 4 كارنت بدولار كشيات كله ساعن شو حتى $1 ناد 9 سنتين كشيات كله بنايوش تعدي خعني 11 شعت 235 قرشين كشيات وعلى لو مالتيو كازيلنا نريو 15 كارنتي كون 15 كارنت بدولار $83 كشيات كله بنايوش تعدي خعني 13 شو حتى 200 كشيات وعلى لو مالتيو كبرات حواتي كازيلنا نريو 16 كارنتي كون 16 كارنت بدولار $8 كشيات كله بنايوش تعدي خعني 13,600 إنات الشهيد هو عيلالو مالتيو كازيلنا نريو 10 كارنتي كون 10 كارنت بدولار $49 كشيات كله بنايوش تعدي بناي إثيوبيا كنزاك عني 14,300 إنات الشهيد وعيلالو مالتيو رك عبيتوا يا أوزيس نقرأكم زلخون نيتوركي ترى جنزب شايو مالتيو زي بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوز واقعيو زي مالت حزي أبناي اللي سوق نحرت خارم كن نحرت جازو خينكم وساق هلو إمكاناتهم حدث ورقي كمزي تريقو زلخون جيت جيرون كسرحوا خلونا ناي دراسين كأو عني كزخري ناي بعلمويا كوسخ خلو واقع سكاب بتشكوس خيو مالتيو زي بناي بهراوي بناي إثيوبيا نقد بانكي بيكح بهراو بانك زوزا واقع أيو مالتيو نيتورك بتشا واقع قاتيلنا أنريون هي 10 كارنتي كون 10 كارنت بدولار $4 كشيات كلو بناي إثيوبيا كنزك عني 14,300 كشيات وعيلا له مالتيو كاوقات إلا نريو 10 كارنتي كون 10 كارنت بدولار $100 كشيات كلو بناي إثيوبيا كنزك عني 15,300 كشيات وعيلا لو مالتيو كبرات حواتي كازيلنا نريو 10 كارنتي كون 10 كارنت بدولار $250 كشيات كلو بناي إثيوبيا كنزك عني 16,100 إنات الشيطة وعيلا لو مالتيو لك عبيدواي كازيلنا نريو 10 كارنتي كون 10 كارنت بدولار $111 كشيات كلو بناي إثيوبيا كنزك عني 17 بتشا إنات الشيطة وعيلا لو مالتيو كازيلنا نريو يا مبزحتنا أن فوتو بطعمي تفتاوي كعدد اللي زخانا ورقي 21 كارنتيو 21 كارنت بلو ما عند علت بنا إثيوبيا كنزوي كعبنا وش تعدي واقع مالتيو 10,900 كشياد وعيلو زلو سلازي قونج علاقة بزبهاليو مالتي كرات حواتي قلنا كلاتهم كلغو نيتهوك واقع بتشايا بزي منم وسخ مالت نهيك زخراي نايفات مالت ياو جبر مالتيو كم أول زي جيت أكيد بكعة استفرع لي عينة ملك أكيرا نخسر حوو ناي بعلمويا أي حوسن ناي زخرايني بس إحنا قال أي كاتتن ناي تاوركي ترى جنزب بتشايا مالتيو كاوقات إلا نريو 20 كارنتيو 20 كارنت بناي إثيوبيا وكعة بناي وش تعدي واقع 10 ميتين 50 كشيات وعيلا لو أم جرشا نريو 23 كارنتي كون 23 كارنت بناي إثيوبيا وكعة بناي وش تعدي واقع 19,600 كشيات وعيلا زهلو لك عبيتوي نيلو ما عنتي زنابرة واقع ورقي زي مثل نيرو حساب ريتهم هون أكوبين تزحفلنا يخم سكعبير في الزامن استخداتلكمني كابل بنا مسكنكو إيه لايك شير سبسكرايب مقردومو أي ترسعو مالتي كبرات حواتي سسنايو باي باي ندم زيكن بتعمي كرتايا وسحر سلازحات النفاس تغير النيو مالتينا باي باي.